الخير على حبايبي الحلوين، اطفالي الحلوين اللي هيقرأوا الستوري. جايبه لكم معايا لعبه جميله جدا، تمام، للاطفال اللي بتذاكر معايا وبتقرأ معايا الستوري، بتعمل هوم ورك بتاعها. دي كروت، المفروض ان احنا نعمل الالوان دي مع بعض بالترتيب، والاسرع هيعمل جرس. احنا بقى في الزوم ان شاء الله اللي هيخلص الاول هيسقف، تمام. ماما محتاجين منك يا ماما تجيبي لنا ورق ملون، لون احمر، واحد احمر، واحد اسمر، واحد ازرق واخضر واصفر. ماشي يا ماما. تاني عاوزين يا ماما الالوان دي: اخضر، اسمر، اصفر، احمر، ازرق. خلاص يا ماما، لون لنا ورق بالالوان الفلوماستر عشان احنا محتاجينهم، عشان اللي هيعمل الهوم ورك بتاعه واللي هيقرا الستوري وهيذاكر مع ميس اسماء هو ده اللي هيلعب معايا على زوم اللعبه الحلوه دي. هنعمل كروت، واللي هيخلص الاول هيعمل ايه؟ هيسقف، يبقى كده هو اللي فاز. خلاص. دي فكره لعبتنا. تيجي تاني بقى نشوف الستوري بتتقرا ازاي. يلا بينا تاني، يلا. ا سا ا سا مي سا مي زا زا سنيل سنيل سن سن اي ايل سنيل ووز ووز very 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 a ثانية واحدة يا حلوين. أفريد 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 أوف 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 ذا دج دج دوج with الت جنب اله تبقى ذ يعني هنعمل ايه؟ هنطلع لساننا with a ب ا ج a big a big p o sh poshy e poshy poshy tail tail that ت جنب اله تبقى that left in his his garden